بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام والإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان ونور قلوبنا بعلوم الحديث والقرآن، والصلاة والسلام على سيد الخلق والبشر المبعوث إلى الإنس والجان، وعلى آله وأصحابه الذين هم بذلوا أنفسهم وحياتهم لنشر علوم الحديث في كل زمان في جميع الدول والبلدان، سيما أسلافنا ومشائخنا في الهند والباكستان. أما بعد، فبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة الثقة أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين في القديم والحديث، أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة، ومتعنا الله تعالى بعلومه آمين. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. باب الشركة في الطعام والنهد والعروض، وكيف قسمة ما يكال ويوزن مجازفة أو قبضة لما لم يرى المسلمون في النهد بأسا أن يأكل هذا بعضا وهذا بعضا، وكذلك مجازفة الذهب والفضة والقران في التمر. وبه قال: حدثنا عبد الله بن يوسف قال: أخبرنا مالك عن وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله أنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثا قبل الساحل فأمر عليهم أبا عبيدة بن الجراح وهم 300 وأنا فيهم، فخرجنا حتى إذا كنا ببعض الطريق فني الزاد، فأمر أبو عبيدة بالأزواد ذلك الجيش فجمع ذلك كله، فكان مسودي تمر، وكانوا يقوتنا كل يوم قليلا حتى فني، فلم تكن تصيبنا إلا تمرة، فقلت: وما تغني تمرة؟ فقال: لقد وجدنا فقدها حين فنيت. قال: ثم انتهينا إلى البحر فإذا حوت مثل الضرب، فأكل منه ذلك الجيش 18 ليلة، ثم أمر أبو عبيدة بضلعين من أضلاعه فنصبا، ثم أمر براحلة فرحلت، ثم مرت تحتهما فلم تصبهما. وبه قال: حدثنا بشر بن مرحوم قال: حدثنا حاتم بن إسماعيل عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع قال: خفت أزواج القوم وأملكوا، فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم في نحر إبلهم فأذن لهم، فلقيهم عمر فأخبروه، فقال: ما بقاؤكم بعد إبلكم؟ فدخل علي النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ما بقاؤهم بعد إبلهم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نادي في الناس يأتون بفضل أزواجهم، فبسط لذلك نطاع وجعلوه على النطاع، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فدعا وبرك عليه، ثم دعاهم بأوعيتهم، فاحتسى الناس حتى فرغوا، ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. وبه قال: حدثنا محمد بن يوسف قال: حدثنا الأوزاعي قال: حدثنا أبو النجاشي قال: سمعت رافع بن خديج قال: كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم العصر، فننحر جزورا فتقسم 10 قسم، فنأكل لحما نضجا قبل أن تغرب الشمس. وبه قال: حدثنا محمد بن العلاء قال: حدثنا حماد بن أسامة عن بريد عن أبي بردة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الأشعريين إذا أرملوا في الغزو أو قل طعام عيالهم بالمدينة جمعوا ما كان عندهم في ثوب واحد، ثم اقتسموا بينهم في إناء واحد بالسبية، فهم مني وأنا منهم. باب ما كان من خليطين فإنهما يتراجعان بينهما بالسبية في الصدقة. وبه قال: حدثنا محمد بن عبد الله المثنى قال: حدثني أبي قال: حدثني ثمامة بن عبد الله بن أنس رضي الله عنه وعنهم أن أنسا حدثه أن أبا بكر كتب له فريدة الصدقة التي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: وما كان من خليطين فإنهما يتراجعان بينهما بالسوية. باب قسمة الغنم. وبه قال: حدثنا علي بن الحكم الأنصاري قال: أخبرنا أبو عوانة عن سعيد بن مسروق عن عباية بن رفاعة بن رافع بن خديج عن جده قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم بذي الحليفة فأصاب الناس جوع
فأصابوا إبلا وغنما. قال وكان النبي صلى الله عليه وسلم في أخريات القوم فعجلوا وذبحوا ونسبوا القدور، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالقدور فأكفئت، ثم قسم فعدل 10 من الغنم ببعير فند منها بعير فطلبوه فأعياهم، وكان في القوم خيل يسيرة فأهوى رجل منهم بسهم فحبسه الله، ثم قال إن لهذه البهائم أوابد كأوابد الوحش، فما غلبكم منها فاصنعوا بي هكذا. فقال جدي إنا نرجو، أو قال نخاف العدو غدا وليست معنا مدن، أفنذبح بالقصب؟ قال ما أنهر الدم وذكر اسم الله عليه فكلوه، ليس السن وصفرة، وسأحدثكم عن ذلك. أما السن فعظم، وأما الزفر فمدى الحبشة. باب القران في التمر بين الشركاء حتى يستأذن أصحابه. وبه قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا سفيان قال حدثنا جبلة بن سحيم سمعت ابن عمر رضي الله عنه وعنهم يقول نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يقرن الرجل بين التمرتين جميعا حتى يستأذن أصحابه. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن جبلة قال كنا بالمدينة فأصابتنا سنة فكان ابن الزبير يرزقنا التمر وكان ابن عمر يمر بنا فيقول لا تقرنوا فإن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الإقران إلا أن يستأذن الرجل منكم أخاه. باب تقسيم الأشياء بين الشركاء بقيمة عدل. وبه قال حدثنا عمران بن ميسرة قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اعتق شخصا له من عبد أو شركا أو قال نصيبا وكان له ما يبلغ ثمنه بقيمة العدل فهو عتيق، وإلا فقد عتق منه ما عتق. قال لا أدري قوله عتق منه قول من نافع أو في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن نضر بن أنس عن بشير بن نهيك عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أعتق شقيقا من مملوكه فعليه خلاصه في ماله، فإن لم يكن له مال قوم المملوك قيمة عدل ثم استطاع غير مشكوك عليهم. باب هل يقرأ في القسمة والاستهام فيه. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا قال سمعت عامرا يقول سمعت ابن نعمان بن بشير رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل القائم على حدود الله عز وجل والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، فكان الذي في أسفلها إذا استسقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا، فإن يتركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. باب الشركة اليتيم وأهل الميراث. وبه قال حدثنا الأويسي قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أنه سأل عائشة رضي الله عنها وعنهم قال وقال الليث حدثني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أنه سأل عائشة رضي الله عنها عن قول الله عز وجل وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. قالت يا ابن أختي هي اليتيمة تكون في حجر وليها تشاركه في ماله فيعجبه مالها وجمالها فيريد وليها أن يتزوجها بغير أن يقسط في صداقها فيعطيها مثل ما يعطيها غيره، فنهوا أن ينكحوهن إلا أن يقسطوا لهن ويبلغوا بهن أعلى سنتهن من الصداق، وأمروا أن ينكحوا ما طاب لهم من النساء سواهن. قال عروة قالت عائشة رضي الله عنها وعنهم ثم إن الناس استفتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد هذه الآية فأنزل الله عز وجل ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء إلى قوله وترغبون أن تنكحوهن.
والذي ذكر الله أنه يتلى عليكم في الكتاب الآية الأولى التي قال الله فيها وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء. قالت عائشة رضي الله عنها وقول الله في الآية الأخرى وترغبون أن تنكحوهن هي رغبة أحدكم ليتيمته التي تكون في حجره حين تكون قليلة المال والجمال فنهوا أن ينكحوا ما رغبوا في مالها وجمالها من يتامى النساء إلا بالقسط من أجل رغبتهم عنهن. باب الشركة في الأرضين وغيرها. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله قال إنما جعل النبي صلى الله عليه وسلم الشفعة في كل ما لم يقسم فإذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة. باب إذا اقتسم الشركاء الدور وغيرها فليس لهم رجوع ولا شفعة. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه وعنهم قال قضى النبي صلى الله عليه وسلم بالشفعة في كل ما لم يقسم فإذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة. باب الاشتراك في الذهب والفضة وما يكون فيه الصرف. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو عاصم عن عثمان يعني ابن الأسود قال أخبرني سليمان بن أبي مسلم قال سألت أبا المنهال عن الصرف يدا بيد فقال اشتريت أنا وشريك لي شيئا يدا بيد ونسيئة فجاءنا البراء بن عازب فسألناه فقال فعلت أنا وشريك زيد بن أرقم فسألنا النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال ما كان يدا بيد فخذوه وما كان نسيئة فردوه. باب مشاركة الذمي والمشركين في المزارعة. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية بن أسماء عن نافع عن عبد الله رضي الله عنه وعنهم قال أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر اليهود أن يعملوها ويزرعوها ولهم شطر ما يخرج منها. باب قسمة الغنم والعدل فيها. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عقبة بن عامر رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطاه غنما يقسمها على صحابته ضحايا فبقي عسود فذكره لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ضح به أنت. باب الشركة في الطعام وغيره. ويذكر أن رجلا ساوم شيئا فغمده آخر فرأى عمر أن له شركة. وبه قال حدثنا أسبغ بن الفرج قال أخبرني عبد الله بن وهب قال أخبرني سعيد عن زهرة بن معبد عن جده عبد الله بن هشام وكان قد أدرك النبي صلى الله عليه وسلم وذهبت به أمه زينب بنت حميد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله بايعه فقال هو صغير فمسح رأسه ودعا له. وعن زهرة بن معبد أنه كان يخرج به جده عبد الله بن هشام إلى السوق فيشتري الطعام فيلقاه ابن عمر وابن الزبير فيقولان له أشركنا فإن النبي صلى الله عليه وسلم قد دعا لك بالبركة فيشركهم فربما أصاب الراحلة كما هي فينبعث بها إلى المنزل. فقال أبو عبد الله إذا قال الرجل للرجل أشركني فإذا سكت فيكون شريكه بالنسب. باب الشركة في الرقيق. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا جويرية بن أسماء عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أعتق شركا له في مملوك وجب عليه أن يعتق كله إن كان له مال قدر ثمنه يقام قيمة عدل ويعطى شركاؤه حصتهم ويخلى سبيل المعتقين. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا جرير بن حازم عن قتادة عن نذر بن أنس عن بشير بن نهيك عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من اعتق شخصا في عبد اعتق كله إن كان له مال وإلا يستطاع غير مشكوك عليه. باب الاشتراك في الهدي والبدن. وإذا أشرك الرجل رجلا في هديه بعدما أهداه.
وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد قال أخبرنا عبد الملك بن جريج عن عطاء عن جابر وعن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه 7 رابعة من ذي الحجة مهلون بالحج لا يخلطهم شيء، فلما قدمنا أمرنا فجعلناها عمرة وأن نحل إلى نسائنا ففشت في ذلك القالة. قال عطاء قال جابر فيروح أحدنا إلى منى وذكره يقطر منيا، فقال جابر بكفه، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقام خطيبا فقال بلغني أن أقواما يقولون كذا وكذا، والله لأنا أبر وأتقى لله عز وجل منهم، ولو أني استقبلت من أمري ما استدبرت ما أهديت، ولولا أن معي الهدي لأحللت. فقام سراقة بن مالك بن جعشم فقال يا رسول الله هي لنا أو للأبد؟ فقال لا بل للأبد. قال وجاء علي بن أبي طالب فقال أحدهما يقول لبيك بما أهل به رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال الآخر لبيك بحجة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يقيم على إحرامه وأشركه في هدي. باب من عدل 10 من الغنم بجزور في القسم. وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا وقيع عن سفيان عن أبيه عن عباية بن رفاعة عن جده رافع بن خديج رضي الله عنه وعنهم قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم بذي الحليفة من تهامة فعصبنا غنما أو قال إبلا فعجل القوم فأغلوا بها القدور، فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمر بها فأكفئت، ثم عدل 10 من الغنم بجزور. ثم إن بعيرا ند وليس في القوم إلا خيل يسيرة، فرماه رجل فحبسه بسهم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لهذه البهائم أوابد كوابد الوحش، فما غلبكم منها فاصنعوا به هكذا. قال جدي يا رسول الله إنا نرجو أو قال نخاف أن نلقى العدو غدا وليس معنا مدى، أفنذبح بالقصب؟ قال اعجل أو أرن ما أنهر الدم وذكر اسم الله عليه فكلوا ليس السن وذفر. وسأحدثكم عن ذلك، أما السن فعظم وأما الذفر فمدى الحبشة. كتاب الرهن. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الرهن في الحذر وقول الله تعالى وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. وبه قال حدثنا موسى بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أنس رضي الله عنه وعنهم قال ولقد رهن النبي صلى الله عليه وسلم درعه بشعير، ومشيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم بخبز شعير وإهالة سنخة، ولقد سمعته يقول ما أصبح لآل محمد إلا ساع ولا أمسى وإنهم ل9 أبيات. باب من رهن درعه. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش قال تذاكرنا عند الإبراهيم الرهن والقبيل في السلم، فقال إبراهيم قال حدثنا الأسود عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى من يهودي طعاما إلى أجل ورهنه درعه. باب رهن السلاح. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنه وعنهم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لكعب بن الأشرف فإنه قد أذى الله ورسوله. فقال محمد بن مسلمة أنا، فأتاه فقال أردنا أن تسلفنا وسخا أو وسخين، قال ارهنوني نساءكم. قالوا كيف نرهنك نساءنا وأنت أجمل العرب؟ قال فارهنوني أبناءكم. قال كيف نرهنك أبناءنا؟ فيسب أحدهم، قالوا رهن بوسخ أو وسخين هذا عار علينا ولكننا نرهنك اللامة. قال سفيان يعني السلاح، فوعده أن يأتيه فقتلوه، ثم أتوا النبي صلى الله عليه وسلم فأخبروه. باب الرهن مركوب ومحلوب. وقال المغيرة عن إبراهيم تركب الضالة بقدر علفها وتحلب بقدر علفها والرهن مثله. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا عن عامر عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول الرهن يركب بنفقته ويشرب لبن الدر إذا كان مرهونا.
وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا زكريا عن الشعبي عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر يركب بنفقته إذا كان مرهونا، ولبن الدر يشرب بنفقته إذا كان مرهونا، وعلى الذي يركب ويشرب النفقة. باب الرهن عند اليهود وغيرهم. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت اشترى رسول الله صلى الله عليه وسلم من يهودي طعاما ورهنه درعه. باب إذا اختلف الراهن والمرتهن ونحوه فالبينة على المدعي واليمين على مدعى عليه. وبه قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا نافع بن عمر عن ابن أبي مليكة قال كتبت إلى ابن عباس رضي الله عنهما فكتب إلي أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى إن اليمين على المدعى عليه. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل قال عبد الله من حلف على يمين يستحق بها مالا وهو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان، ثم أنزل الله تصديق ذلك إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا، فقرأ إلى عذاب أليم. ثم إن أشعث بن قيس خرج إلينا فقال ما يحدثكم أبو عبد الرحمن؟ قال فحدثناه فقال صدق لفي أنزلت كانت بيني وبين رجل خصومة في بئر فاختصمنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم شاهداك أو يمينه؟ قلت إذن يحلف ولا يبالي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف على يمين يستحق بها مالا وهو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان. قال فأنزل الله تصديق ذلك ثم اقترأ هذه الآية إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا إلى قوله ولهم عذاب أليم. كتاب العتق. بسم الله الرحمن الرحيم. في العتق وفضله وقول الله تعالى فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا عاصم بن محمد قال حدثني واقد بن محمد قال حدثني سعيد بن مرجانة صاحب علي بن الحسين قال لي أبو هريرة رضي الله عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم أيما رجل اعتق امرأ مسلما استنقذ الله بكل عضو منه من النار. قال سعيد بن مرجانة فانطلقت به إلى علي بن الحسين فعمد علي بن الحسين إلى عبد له قد أعطاه به عبد الله بن جعفر 10,000 درهم أو 1000 دينار فاعتقه. باب أي الرقاب أفضل. وبه قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن هشام بن عروة عن أبيه عن أبي مرابح عن أبي ذر رضي الله عنه وعنهم قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أفضل؟ قال إيمان بالله وجهاد في سبيله. قلت فأي الرقاب أفضل؟ قال أعلاها ثمنا وأنفسها عند أهلها. قلت فإن لم أفعل؟ قال تعين صانعا أو تصنع لأخرق. قلت فإن لم أفعل؟ قال تدع الناس من الشر فإنها صدق تتصدق بها على نفسك. باب ما يستحب من العتاقة في الكسوف والآيات. وبه قال حدثنا موسى بن مسعود قال حدثنا زائدة بن قدامة عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنه وعنهم قالت أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالعتاقة في كسوف الشمس. تابعه علي عن الدراوردي عن هشام. وبه قال حدثنا محمد بن أبي بكر قال حدثنا عسام قال حدثنا هشام عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها وعنهم قالت كنا نؤمر عند الكسوف بالعتاقة. باب إذا عتق عبدا بين اثنتين أو أمة بين الشركاء. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو عن سالم عن أبيه رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من اعتق عبدا بين اثنين فإن كان موسرا قوم عليه ثم يعتق. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اعتق شركا له في عبد فكان له مال يبلغ ثمن العبد قوم العبد عليه قيمة عبد فأعطى شركاءه حصتهم وعتق عليه العبد
وإلا فقد عتق منه ما عتق. وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل عن أبي أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اعتق شركا له في مملوك فعليه عتقه كله إن كان له مال يبلغ ثمنه، فإن لم يكن له مال يقوم عليه قيمة عدل على المعتق فاعتق منه ما اعتق. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن مسدد عن عبيد الله اختصره قال وحدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من اعتق نصيبا له في مملوك أو شركا له في عبد فكان له من المال ما يبلغ قيمته بقيمة العبد فهو عتيق. قال نافع: وإلا فقد عتق منه ما عتق. قال أيوب: لا أدري أشيء قاله نافع أو شيء في الحديث. وبه قال حدثنا أحمد بن المقدام قال حدثنا فزيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة قال أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم أنه كان يفتي في العبد بالأمة يكون بين الشركاء فيعتق أحدهم نصيبه منه يقول: قد وجب عليه عتقه كله إذا كان للذي أعتق من المال ما يبلغ قوم من ماله قيمة العبد ويدفع إلى الشركاء أنصباؤهم ويخلى سبيل المعتق. يخبر بذلك ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم. ورواه الليث وابن أبي ذئب وابن إسحاق وجويرية ويحيى بن سعيد وإسماعيل بن أمية عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم مختصرا. باب إذا أعتق نصيبا في عبد وليس له مال استطيع العبد غير مشقوق عليه على نحو الكتابة. وبه قال حدثنا أحمد بن أبي رجاء قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا جرير بن حازم سمعت قتادة قال حدثني النذر بن أنس عن بشير بن نهيك عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أعتق شقيصا من عبد. قال وحدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة عن نذر بن أنس عن بشير بن نهيك عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أعتق نصيبا أو قال شقيصا في مملوك فخلاته عليه في ماله إن كان له مال وإلا قوم عليه فاستطيع به غير مشقوق عليه. تابعه حجاج بن حجاج وأبان وموسى بن خلف عن قتادة اختصره شعبة. باب الخطأ والنسيان في العتاقة والطلاق ونحوه ولا عتاقة إلا لوجه الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لكل امرئ ما نوى ولا نية للناس والمخطئ. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا مسعر عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تجاوز لي عن أمتي ما وسوست به صدورها ما لم تعمل أو تكلم. وبه قال حدثنا محمد بن كثير عن سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم التيمي عن عقبة بن وقاص الليثي قال: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الأعمال بالنية ولامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. باب إذا قال لعبده هو لله ونوى العتق والإشهاد في العتق. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير عن محمد بن بشير عن إسماعيل عن قيس عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أنه لما أقبل يريد الإسلام ومعه غلامه ضل كل واحد منهما من صاحبه فأقبل بعد ذلك وأبو هريرة جالس مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا هريرة هذا غلامك قد أتاك. فقال: أما إني أشهدك أنه حر. فقال: فهو حين يقول يا ليلة من طولها وعنائها على أنها من دارة الكفر نجتي. وبه قال حدثنا عبيد الله بن سعيد قال حدثنا أبو سامة قال حدثنا إسماعيل عن قيس عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال: لما قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم قلت في الطريق يا ليلة من طولها وعنائها على أنها من دارة الكفر نجتي.
قال وأبق مني غلام في الطريق فلما قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم فبايعته فبين أنا عنده اطلع الغلام فقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا هريرة هذا غلامك فقلت وهو حر لوجه الله فعتقته فقال أبو عبد الله لم يقل أبو كريب عن أبي أسامة حر. وبه قال حدثنا شهاب بن عباد قال حدثنا إبراهيم بن حميد بن عبد الرحمن الرؤاسي عن إسماعيل عن قيس قال لما أقبل أبو هريرة ومعه غلامه وهو يكتب الإسلام فضل أحدهما صاحبه وقال أما إني أشهدك أنه لله. باب أم الولد. وقال أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من أشراط الطاعة أن تلد الأمة ربتها. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال حدثني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت كان عتبة بن أبي وقاص عهد إلى أخيه سعد بن أبي وقاص أن يقبض إليه ابن وليدة زمعته. قال عتبة إنه ابني. فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن الفتح أخذ سعيد ابن وليدة زمعته فأقبل به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأقبل معه بعبد بن زمعته فقال سعد يا رسول الله هذا ابن أخي عهد إلي أنه ابنه. فقال عبد بن زمعة هذا يا رسول الله أخي ابن زمعة ولد على فراشه. فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ابن وليدة زمعة فإذا هو أشبه الناس به. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو لك يا عبد زمعة من أجل أنه ولد على فراش أبيه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم احتجبي منه يا سودة بنت زمعة لما رأى من شبهه بعتبة. وكانت سودة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. باب بيع المدبر. وبه قال حدثنا آدم بن أبي آيات حدثنا شعبة قال حدثنا عمرو بن دينار سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنه وعنهم قال اعتق رجل منا عبدا له عن دبر فدعا النبي صلى الله عليه وسلم به فباعه. قال جابر مات الغلام عام أول. باب بيع الولاء وهبته. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الله بن دينار سمعت ابن عمر رضي الله عنه وعنهم يقول نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الولاء وعن هبته. وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت اشتريت بريدة فاشترت أهلها ولاءها فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال اعتقيها فإن البلاء لمن أعطى الورق فاعتقتها. فدعاها النبي صلى الله عليه وسلم فخيرها من زوجها فقالت لو أعطاني كذا وكذا ما ثبت عنده فاختارت نفسها. باب إذا وزر أخو الرجل وعمه هل يفادى إذا كان مشركا. وقال أنس قال العباس للنبي صلى الله عليه وسلم فاديت نفسي وفاديت عقيلا وكان علي بن أبي طالب له نصيب في تلك الغنيمة التي أصاب من أخيه عقيل وعمه عباس. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن عقبة عن موسى بن عقبة عن ابن شهاب قال حدثني أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم أن رجال من الأنصار استأذنوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا ائذن فلنترك لابن أختنا عباس فداءه فقال لا تدعون منه درهما. باب عتق المشرك. وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام قال أخبرني أبي أن حكيم بن حزام اعتق في الجاهلية 100 رقبة وحمل على 100 بعير فلما أسلم حمل على 100 بعير واعتق 100 رقبة. قال فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله أرأيت أشياء كنت أصنعها في الجاهلية كنت أتحنث بها يعني أتبرر بها. قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسلمت على ما سلف لك من خير. باب من ملك من العرب رقيقا فوهب وباع وجامع وفدى وسب الذرية. وقول الله تعالى ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء
ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وبه قال حدثنا ابن أبي مريم قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب ذكر عروة أن مروان والمسور بن مخرمة أخبراه أن النبي صلى الله عليه وسلم قام حين جاءه وفد هوازن فسألوه أن يرد إليهم أموالهم وسبيهم فقال إن معي من ترون وأحب الحديث إلي أتقوه فاختاروا إحدى الطائفتين إما المال وإما السبي وقد كنت استعنيت بهم وكان النبي صلى الله عليه وسلم انتظرهم ب10 ليلة حين قفل من الطائف فلما تبين لهم أن النبي صلى الله عليه وسلم غير راد إليهم إلا إحدى الطائفتين قالوا فإنا نختار سبينا فقام النبي صلى الله عليه وسلم في الناس فأثنى على الله بما هو أهله ثم قال أما بعد فإن إخوانكم قد جاءونا تائبين وإني رأيت أن أرد إليهم سبيهم فمن أحب منكم أن يطيب ذلك فليفعل ومن أحب أن يكون على حظه حتى نعطيه إياه من أول ما يفئ الله علينا فليفعل. فقال الناس طيبنا لك قال إنا لا ندري من أذن منكم ممن لم يأذن فارجعوا حتى يرفع إلينا عرفاؤكم أمركم. فرجع الناس فكلمهم عرفاؤهم ثم رجعوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبروه إنهم قد طيبوا وأذنوا فهذا الذي بلغنا عن سبي هوازنا. وقال أنس قال عباس النبي صلى الله عليه وسلم فاديت نفسي وفاديت عقيلا. وبه قال حدثنا علي بن الحسن بن شقيق قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا ابن عون قال كتبت إلى نافع فكتب إلي أن النبي صلى الله عليه وسلم أغار على بني المصطلق وهم غارون وأنعامهم تسقى على الماء فقتل مقاتلتهم وسبى ذراريهم وأصاب يومئذ جويرية. قال حدثني بي عبد الله بن عمر وكان في ذلك الجيش. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن محمد بن يحيى بن حبان عن ابن محيرد قال رأيت أبا سعيد فسألته فقال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة بني المصطلق فأصبنا سبي من سبي العرب فاشتهينا النساء فاشتد علينا العزبة فاحببنا العز فسألنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما عليكم ألا تفعلوا ما من نسمة كائنة إلى يوم القيامة إلا وهي كائنة. وبه قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا جرير عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال لا أزال أحب بني تميم. قال وحدثني ابن سلام قال أخبرنا جرير بن عبد الحميد عن المغيرة عن الحارث عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال ما زلت أحب بني تميم منذ 3 سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فيهم سمعته يقول هم أشد أمتي على الدجال. قال وجاءت صدقاتهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه صدقات قومنا وكانت زبية منهم فعند عائشة فقال اعتقيها فإنها من ولد إسماعيل. باب فضل من أدب جاريته وعلمها. وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم سمع محمد بن فزيل عن مصرف عن الشعبي عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت له جارية فعلاها وأحسن إليها ثم اعتقها وتزوجها كان له أجران. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم العبيد إخوانكم فأطعموهم مما تأكلون. وقول الله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين إلى قوله مختالا فخورا. ذي القربى القريب والجنب الغريب الجار الجنب يعني الصاحب في السفر. وبه قال حدثنا آدم بن أبي إياس حدثنا شعبة قال حدثنا وابد الأحدب قال سمعت المعمر بن سويد قال رأيت أبا ذر الغفاري وعليه حلة وعلى غلامه حلة فسألناه عن ذلك فقال إني سببت رجلا فشكاني إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم أعيرته بأمه ثم قال إن أخوانكم خولكم جعلهم الله تحت أيديكم فمن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل وليلبس مما يلبس.
ولا تكلفوهم ما يغلبهم، فإن كلفتموهم ما يغلبهم فأعينوهم. باب العبد إذا أحسن عبادة ربه عز وجل ونصح سيده. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العبد إذا نصح سيده وأحسن عبادة ربه عز وجل كان له أجره مرتين. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن صالح عن الشعبي عن أبي بردة عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وعنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيما رجل كانت له جارية أدبها فأحسن تعليمها وأعتقها وتزوجها فله أجران، وأيما عبد أدى حق الله وحق مواليه فله أجران. وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري سمعت سعيد بن المسيب يقول: قال أبو هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للعبد المملوك الصالح أجران، والذي نفسي بيده لولا الجهاد في سبيل الله والحج وبر أمي لأحببت أن أموت وأنا مملوك. وبه قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا أبو أسامة عن الأعمش قال حدثنا أبو صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم ما لأحدهم يحسن عبادة ربه وينصح لسيده. باب كراهة التطاول على الرقيق وقوله عبدي وأمتي، وقول الله والصالحين من عبادكم وإمائكم، وقال عبدا مملوكا وألف يا سيدها لدى الباب، وقال عز وجل من فتياتكم المؤمنات، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قوموا إلى سيدكم واذكرني عند ربك، يعني عند سيدك. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع عن عبد الله رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا نصح العبد سيده وأحسن عبادة ربه كان له أجره مرتين. وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: للمملوك الذي يحسن عبادة ربه ويؤدي إلى سيده الذي له عليه من الحق والنصيحة والطاعة أجران. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه وعنهم يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يقل أحدكم أطعم ربك وارضي ربك اسق ربك وليقل سيدي ومولاي، ولا يقل أحدكم عبدي وأمتي وليقل فتاي وفتاتي وغلامي. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا جرير بن حازم عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه وعنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أعتق نصيبا له من العبد وكان له من المال ما يبلغ قيمته قوم عليه قيمة عبد وأعتق من ماله، وإلا فقد عتق منه ما عتق. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع عن عبد الله رضي الله عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع ومسؤول عن رعيته، فالأمير الذي على الناس راع عليهم وهو مسؤول عنهم، الرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم، والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم، والعبد راع على مال سيده وهو مسؤول عنه، ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وبه قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا سفيان عن الزهري قال حدثني عبيد الله سمعت أبا هريرة رضي الله عنه وزيد بن خالد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا زنت الأمة فجدوها، ثم إذا زنت فجدوها، ثم إذا زنت فجدوها، قال: في الثالثة أو الرابعة فبيعوها ولو بزفير. باب إذا أتاه خادمه بطعامه. وبه قال حدثنا حجاج بن منهار قال حدثنا شعبة قال أخبرني محمد بن زياد قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم خادمه بطعامه فإن لم يجلس معه فلينامله لقمة أو لقمتين أو أكلة أو أكلتين، فإنه ولي علاجه.
باب العبد راع في مال سيده. ونسب النبي صلى الله عليه وسلم المال إلى السيد. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنهم أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع ومسؤول عن رعيته، فالإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل في أهله راع وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة في بيت زوجها راعية وهي مسؤولة عن رعيتها، والخادم في مال سيده راع وهو مسؤول عن رعيته. قال: فسمعت هؤلاء من النبي صلى الله عليه وسلم، وأحسب النبي صلى الله عليه وسلم قال: والرجل في مال أبيه راع ومسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. باب إذا ضرب العبد فليستلم بالوجه. وبه قال حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا ابن وهب قال حدثني مالك بن أنس قال: وأخبرني ابن فلان عن سعيد المقبوري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وحدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قاتل أحدكم فليستنب الوجه. قال أبو إسحاق قال ابن حرب: الذي ابن فلان هو قول ابن وهب وهو ابن سمعان. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب المكاتب. باب المكاتب ونجومه في كل سنة نجم. وقوله تعالى: والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. وقال روح عن ابن جريج: قلت لعطاء: أواجب علي إذا علمت له مالا أن يكاتبه؟ قال: ما أراه إلا واجبا. وقال عمرو بن دينار: قلت لعطاء: تأثره عن أحد؟ قال: لا. ثم أخبرني أن موسى بن أنس أخبره أن سيرين سأل أنسا المكاتبة وكان كثير المال فأبى، فانطلق إلى عمر فقال: كاتبه، فأبى فضرب بالجرة ويتلو عمر: فكاتبوه إن علمتم فيهم خيرا فكاتبوه. وقال الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب قال عروة قالت عائشة رضي الله عنها: إن بريرة دخلت عليها تستعينها في كتابتها وعليها 5 أواق نجمت عليها في 5 سنين، فقالت لها عائشة ونفست فيها: أرأيت إن عددت لهم عدة واحدة أيبيعك أهلك فأعتقك فيكون ولاؤك لي؟ فذهبت بريرة إلى أهلها فعرضت ذلك عليهم فقالوا: لا، إلا أن يكون لنا الولاء. قالت عائشة: فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: اشتريها فعاتقيها، فإن الولاء لمن أعتق. ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما بال رجال يشترطون شروطا ليس في كتاب الله؟ من اشترط شرطا ليس في كتاب الله فهو باطل، شرط الله أحق وأوثق. باب ما يجوز من شروط المكاتب ومن اشترط شرطا ليس في كتاب الله عز وجل. فيه عن ابن عمر. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أخبرته أن بريرة جاءت تستعينها في كتابتها ولم تكن قضت من كتابتها شيئا. قالت لها عائشة: ارجعي إلى أهلك فإن أحب أن أقضي عنك كتابتك ويكون ولاؤك لي. فعلت فذكرت ذلك بريرة لأهلها فأبوا، وقالوا: إن شاءت أن تحتسب عليك فلتفعل ويكون لنا ولاؤك. فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: ابتاعي فعاتقي، فإنما الولاء لمن أعتق. قال: ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما بال أناس يشترطون شروطا ليس في كتاب الله؟ من اشترط شرطا ليس في كتاب الله فليس له، وإن شرط 100 مرة شرط الله أحق وأوثق. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال: أرادت عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن تشتري جارية تعتقها، فقال أهلها: على أن ولاءها لنا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمنعك ذلك، فإنما الولاء لمن أعتق. باب استعانة المكاتب وسؤاله عن ناس. وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وعنهم
قالت جاءت بريرة فقالت إني كتبت على 9 أواق في كل عام أوقية فأعينيني. فقالت عائشة إن أحب أهلك أن أعدها لهم عدة واحدة أعطيك كيف فعلت فيكون ولاؤك لي. فذهبت إلى أهلها فأبوا ذلك عليها فقالت إني قد عرضت ذلك عليهم فأبوا إلا أن يكون لهم الولاء. فسمع بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألني فأخبرته فقال خذيها فأعتقيها واشترطي لهم الولاء فإنما الولاء لمن أعتق. قالت عائشة رضي الله عنها فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد فما بال رجال منكم يشترطون شروطا ليس في كتاب الله فأيما شرط كان ليس في كتاب الله فهو باطل وإن كان 100 شرط فقضاء الله حق وشرط الله أوثق. ما بال رجال منكم يقولون أحدهم أعتق يا فلان ولي الولاء وإنما الولاء لمن أعتق. باب بيع المكاتب إذا رضي. وقالت عائشة رضي الله عنها هو عبد ما بقي عليه شيء. وقال زيد بن ثابت ما بقي عليه درهم. وقال ابن عمر هو عبد إن عاش وإن مات وإن جنى ما بقي عليه شيء. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن أن بريدة جاءت تستعين عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها فقالت لها إن أحب أهلك أن أصب لهم ثمنك صبة واحدة فأعتقك فعلت. فذكرت بريدة ذلك لأهلها فقالوا لا إلا أن يكون ولاؤك لنا. قال مالك قال يحيى فزعمت عمرة أن عائشة رضي الله عنها ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اشتريها واعتقيها فإنما الولاء لمن أعتق. باب إذا قال المكاتب اشترني واعتقني فاشتراه لذلك. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد الواحد بن أيمن قال حدثني أبي أيمن قال دخلت على عائشة رضي الله عنها فقلت كنت غلاما لعتبة بن أبي لهب ومات وورثني بنوه وإنهم باعوني من ابن أبي عمرو المخزومي فاعتقني ابن أبي عمرو واشترت بنو عتبة الولاء. فقالت دخلت بريرة وهي مكاتبة فقالت اشتريني واعتقيني فقالت نعم. قالت لا يبيعوني حتى يشترطوا ولائي. فقالت لها لا حاجة لي بذلك. فسمع بذلك النبي صلى الله عليه وسلم أو بلغه أو قال بلغه فذكر ذلك فذكر لعائشة فذكرت عائشة ما قالت لها فقال اشتريها واعتقيها ودعيهم يشترطوا ما شاءوا. فاشترتها عائشة فاعتقتها واشترت أهلها الولاء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم الولاء لمن اعتق وإن اشترطوا 100 شرط. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الهبة وفضلها والتحريض عليها. وبه قال حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا ابن أبي ذئب عن المقبوري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا نساء المسلمات لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرس نشاة. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الويسي قال حدثني ابن أبي حازم عن أبيه عن يزيد بن رومان عن عروة عن عائشة رضي الله عنها إنها قالت لعروة بن أختي إن كنا لننظر إلى الهلال ثم الهلال 3 أهلة في شهرين وما أخذت في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. فقلت يا خالة ما كان يعيشكم؟ قالت الأسودان التمر والماء إلا أنه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار كانت لهم منائح وكانوا يمنحون رسول الله صلى الله عليه وسلم من ألبانهم فيسقيناه. باب القليل من الهبة. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن سليمان عن أبي حازم رضي الله عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو دعيت إلى ذراع أو كراع لأجبت ولو أهدي إلي ذراع أو كراع لقبلت. باب من استوهب من أصحابه شيئا. وقال أبو سعيد قال النبي صلى الله عليه وسلم اضربوا لي معكم سهما. وبه قال حدثنا ابن أبي مريم قال حدثنا أبو غسان قال حدثني أبو حازم عن سهل رضي الله عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم أرسل إلى امرأة من المهاجرين وكان لها غلام نجار قال لها مري عبدك فليعمل لنا أعواد المنبر فأمرت عبدها فذهب فقطع من الطرفاء فصنع له منبرا. فلما قضاه أرسلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم إنه قد قضاه قال أرسل به إلي
فجاءوا به فاحتمله النبي صلى الله عليه وسلم فوضعوا حيث ترون. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني محمد بن جعفر عن أبي حازم عن عبد الله بن أبي قتادة السلمي عن أبيه قال كنت يوما جالسا مع رجال من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في منزل في طريق مكة ورسول الله صلى الله عليه وسلم نازل أمامنا والقوم محرمون وأنا غير محرم فأبصروا حمارا وحشيا وأنا مشغول أحصف عليه فلم يؤذنوني به وأحب ألوان أبصرته فالتفت فأبصرته فقمت إلى الفرس فأسرجته ثم ركبت ونسيت الصوت والرمح فقلت لهم نابلوني الصوت والرمح فقالوا لا والله لا نعينك عليه بشيء فغضبت فنزلت فأقلتهما ثم ركبت فشددت على الحمار فعقرته ثم جئت به وقد مات فوقعوا فيه يأكلونه ثم إنهم شكوا في أكلهم إياه وهم حرم فرحنا وخبأت العدد معي فأدركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألناه عن ذلك فقال معكم منه شيء فقلت نعم فناولته العدد فأكلها حتى نفذها وهو محرم فحدثني به زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي قتادة باب من استسقى وقال سهل قال لي النبي صلى الله عليه وسلم اسقني. وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثنا أبو طوالة قال سمعت أنس رضي الله عنه يقول أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم في دارنا هذه فاستسقى فحلبنا شاة لنا ثم شفته من ماء بئرنا هذه فأعطيته أبو بكر عن يساره وعمر تجاهه وأعرابي عن يمينه فلما فرغ قال عمر هذا أبو بكر فأعطى الأعرابي فضله ثم قال الأيمنون ألا فيمنوا قال أنس فهي سنة. باب قبول هدية الصيد وقبل النبي صلى الله عليه وسلم من أبي قتادة عضد الصيد. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن هشام بن زيد بن أنس بن مالك رضي الله عن أنس رضي الله عنه قال أنفجنا أرنبا بمر الظهران فسعى القوم فلغبوا فأدركتها فأخذتها فأتيت بها أبا طلحة فذبحها وبعث إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بوركها وفخذها قال فخذيها لا شك فيه فقبله قلت وأكل منه قال وأكل منه ثم قال بعد قبله. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عن الصحابي جسامة أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا وهو بالأبواء أو بودان فرد عليه فلما رأى ما في وجهه قال أما إنكم لم نرده عليك إلا أنا حرم. باب قبول الهدية. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا عبدة قال حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أن الناس كانوا يتحرون بهداياهم يوم عائشة يتبعون أو يبتغون بذلك مرضاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عاد بن أبي أياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا جعفر بن إياس قال سمعت سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال أهدت أم حفيد خالة ابن عباس إلى النبي صلى الله عليه وسلم أقطا وسمنا وأضبا فأكل النبي صلى الله عليه وسلم من الأقط والسمن وترك الأضب تقدرا قال ابن عباس فأكل على مائدة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو كان حراما ما أكل على مائدة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا مان قال حدثني إبراهيم بن الطهمان عن محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتي بطعام سأله أهدية أم صدقة فإن قيل صدقة قال لأصحابه كلوا ولم يأكل وإن قيل هدية ضرب بيده فأكل معهم. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم قال أتي النبي صلى الله عليه وسلم بلحم فقيل تصدق على بريدة فقال هو لها صدقة ولنا هدية. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن القاسم قال سمعت منه عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها أنها أرادت أن تشتري برية وأنهم اشترطوا ولاءها فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم
فقال النبي صلى الله عليه وسلم اشتريها فاعتقيها فإنما الولاء لمن اعتق، وأهدي لها لحم. فقيل للنبي صلى الله عليه وسلم هذا تصدق به على بريرة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم هو لها صدقة ولنا هدية. وخيرت قال عبد الرحمن زوجها حر أو عبد؟ قال شعبة ثم سألت عبد الرحمن عن زوجها قال لا أدري حر أو عبد. وبه قال حدثنا محمد بن نقاتل أبو الحسن قال أخبرنا خالد بن عبد الله عن خالد الحذاء عن حفصة بن سيرين عن أم عطية قالت دخل النبي صلى الله عليه وسلم على عائشة فقال عندكم شيء؟ قالت لا إلا شيء بعثت به أم عطية من الشاة التي بعثت إليها من الصدقة. قال إنها قد بلغت محلها. باب من أهدى إلى صاحبه وتحرى بعض نسائه دون بعض. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت كان الناس يتحرون بهداياهم يومي. وقالت أم سلمة إن صواحبي اجتمعنا فذكرت له فأعرض عنها. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني أخي عن سليمان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أن النساء رسول الله صلى الله عليه وسلم كن حزبين، فحزب فيه عائشة وحفصة وصفية وسودة، والحزب الآخر أم سلمة وسائر نساء رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان المسلمون قد علموا حب رسول الله صلى الله عليه وسلم عائشة، فإذا كانت عند أحدهم هدية يريد أن يهديها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أخرها، حتى إذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيت عائشة بعث صاحب الهدية بها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيت عائشة، فكلم حزب أم سلمة فقلنا لها كلمي رسول الله صلى الله عليه وسلم يكلم الناس، فيقول من أراد أن يهدي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم هدية فليهديها إلي حيث كان من نسائه. فكلمته أم سلمة بما قلنا فلم يقل لها شيئا فسألناها فقالت ما قال لي شيئا فقلنا لها كلميه. قالت فكلمته حين دار إليها فلم يقل لها شيئا فسألناها فقالت ما قال لي شيئا فقلنا لها كلميه حتى يكلمك. فدار إليها فكلمته فقال لها لا تؤذيني في عائشة فإن الوحي لم يأتيني وأنا في ثوب امرأة إلا عائشة. فقالت أتوب إلى الله عز وجل من أذاك يا رسول الله. ثم إنهن دعون فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرسلنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تقول إن نساءك يناشدنك الله العدل في بنت أبي بكر. فكلمته فقال يا بنية ألا تحبين ما أحبك؟ فقالت بلى. فرجعت إليهن فأخبرتهن فقلنا ارجعي إليه فأبت أن ترجع. فأرسلنا زينب بنت جحش فأتته فأغلظت وقالت إن نساءك ينشدنك الله العدل في بنت ابن أبي قحافة. فرفعت صوتها حتى تناولت عائشة وهي قاعدة فثبتها حتى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لينظر إلى عائشة هل تكلم؟ قال فتكلمت عائشة ترد على زينب حتى أسكتتها. قالت فنظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى عائشة وقال إنها بنت أبي بكر. وقال أبو مروان الغساني عن هشام عن عروة كان الناس يتحرون بهداياه يوم عائشة. وعن هشام عن رجل من قريش ورجل من الموالي. عن الزهري عن محمد بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام قالت عائشة كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فسادت فاطمة. باب ما لا يرد من الهدية. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عذرة بن ثابت الأنصاري قال حدثني سمامة بن عبد الله قال دخلت عليه فناولني طيبا قال كان أنس لا يرد الطيب. قال وزعم أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يرد الطيب. باب من رأى الهبة الغائبة جائزة. وبه قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال ذكر عروة أن المسور بن مخرمة ومروان أخبراه أن النبي صلى الله عليه وسلم حين جاءه وفد هوازن قام في الناس فاثنى على الله بما هو أهله ثم قال أما بعد فإن إخوانكم جاءونا تائبين وإني رأيت أن أرد إليهم سبيهم فمن أحب منكم أن يطيب ذلك فليفعل ومن أحب أن يكون على حظه حتى نعطيه إياه من أول ما يفيء الله علينا
فقال الناس طيبنا لك. باب المكافأة في الهبة. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عيسى بن يونس عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل الهدية ويثيب عليها. قال أبو عبد الله لم يذكر وكيع ومحاج عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وعنهم. باب الهبة للولد وإذا أعطى بعض ولده شيئا لم يجز حتى يعدل بينهم ويعطي آخرين مثله ولا يشد عليه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اعدلوا بين أولادكم في العطية وهل للوالد أن يرجع في عطيته وما يأكل من مال ولده بالمعروف ولا يتعدى. واشترى النبي صلى الله عليه وسلم من عمر بعيرا ثم أعطاه ابن عمر وقال اصنع به ما شئت. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن ومحمد بن نعمان بن بشير أنهما حدثاه عن نعمان بن بشير أن أباه أتى به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني نحلت ابني هذا غلاما. فقال أكل ولدك نحلت مثله؟ قال لا. قال فارجعه. باب الإشهاد في الهبة. وبه قال حدثنا حامد بن عمر قال حدثنا أبو عوانة عن حسين عن عامر قال سمعت ابن نعمان بن بشير وهو على المنبر يقول أعطاني أبي عطية. فقالت عمرة بنت رواحة لا أرضى حتى تشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني أعطيت ابني من عمرة بنت رواحة عطية فأمرتني أن أشهدك يا رسول الله. قال أعطيت سائر ولدك مثل هذا؟ قال لا. قال فاتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. قال فرجع فرد عطيتهم. باب هبة الرجل لامرأته والمرأة لزوجها. قال إبراهيم جائزة. وقال عمرو بن عبد العزيز لا يرجعان. وتأذن النبي صلى الله عليه وسلم نساءه في أن يمرد في بيت عائشة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم العائد في هبته كالكلب يعود في قيئه. وقال الزهري في من قال لامرأة هبي لي بعض صداقك أو كله ثم لم يمكث إلا يزين حتى طلقها فرجعت به. قال يرد إليها إن كان خلبها وإن كان أعطت عن طيب نفس ليس في شيء من أمره خطيئة جازا. قال الله تعالى فإن طبن لكم عن شيء من نفسا فكلوه هنيئا مريئا. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام عن معمر عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله قال عائشة لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم فاشتد وجعه استأذن أزواجه أن يمرض في بيت فأذن له فخرج بين رجلين تخط رجلاه الأرض وكان بين العباس وبين رجل آخر. وقال عبيد الله فذكرت لابن عباس ما قالت عائشة فقال لي وهل تدري من الرجل الذي لم تسمي عائشة؟ قالت لا. قلت لا. قال هو علي بن أبي طالب. وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم العائد في هبته كالكلب يقيء ثم يعود في قيئه. باب هبة المرأة لغير زوجها وعتقها. إذا كان لها زوج فهو جائز إذا لم تكن سفيهة، فإذا كانت سفيهة لم يجز. قال الله تعالى ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. وبه قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة عن عباد بن عبد الله عن أسماء قالت قلت يا رسول الله ما لي مال إلا ما أدخل علي الزبير أفتصدق؟ قال تصدقي ولا توعي فيوعى عليك. وبه قال حدثنا عبيد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا هشام بن عروة عن فاطمة عن أسماء رضي الله عنها وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أنفقي ولا تخفي فيحصي الله عليك ولا تعي فيعي الله عليك. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير عن الليث عن يزيد عن بكير عن كريب مولى ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم أن ميمونة بنت الحارث أخبرت أنها أعتقت وليدة ولم تأذن النبي صلى الله عليه وسلم. فلما كان يومها الذي يدور عليها فيه قالت أشعرت يا رسول الله أني أعتقت وليدتي؟ قال وفعلت؟ قالت نعم. قال أما أنك لو أعطيتها أخوالك كان أعظم لأجرك. وقال بكر بن مضر عن عمرو عن بكير عن كريب أن ميمونة أعتقت
وبه قال حدثنا حبان بن موسى قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد سفرا أقرع بين نسائه فأيتهن خرج سهمها خرج بها معه، وكان يقسم لكل امرئة منهن يومها وليلتها، غير أن سودة بنت زمعة وهبت يومها وليلتها لعائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم تبتغي بذلك رضا رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب بمن يبدأ بالهدية. وقال بكر عن عمرو عن بكير عن كريب مولى بن عباس رضي الله عنهما وعنهم أن ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم اعتقت وليدة لها فقال لها لو وصلت بعد أخوالك كان أعظم لأجرك. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي عمران الجوني عن طلحة بن عبد الله رجل من بني تيم بن مرة عن عائشة رضي الله عنها قالت قلت يا رسول الله إن لي جارين فإلى أيهما أهدي؟ قال إلى أقربهما منك بابا. باب من لم يقبل الهدية لعلة. وقال عمر بن العزيز كانت الهدية في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم هدية واليوم رشوة. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وعنهم أخبره أنه سمع سعد بن جسامة الليثي وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يخبر أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمار وحش وهو بالأبواء أو بودانة وهو محرم فرده، فقال سعد فلما عرف في وجهه رده هديتي قال ليس بنا رد عليك ولكننا حرم. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة بن الزبير عن أبي حميد الساعدي قال استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من الأزد يقال له ابن الأسيبية على الصدقة، فلما قدم قال هذا لكم وهذا أهدي لي. قال فهلا جلس في بيت أبيه أو بيت أمه فينظر أيهدى له أم لا، والذي نفسي بيده لا يأخذ أحد منه شيئا إلا جاء به يوم القيامة يحمله على رقبته إن كان بعيرا له رغاء أو بقرة له خوار أو شاة تيعر، ثم رفع يديه حتى رأينا أفرط إفتيه اللهم هل بلغت ثلاثا. باب إذا وهب هبة أو وعدا ثم مات قبل أن تصل إليه. وقال عبيدة إن مات وكانت فصلت الهدية والمهدى له حي فهي لورثته، وإن لم تكن فصلت فهي لورثته التي أهدى. وقال الحسن أيهما مات قبل فهي لورثة المهدى له إذا قبضها الرسول. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابن المنكدر سمعت جابرا رضي الله عنه وعنهم قال لي النبي صلى الله عليه وسلم لو جاء مال البحرين أعطيتك هكذا ثلاثا، فلم يقدم حتى توفي النبي صلى الله عليه وسلم. فأمر أبو بكر مناديا فنادى من كان له عند النبي صلى الله عليه وسلم عدة أو دين فليأتنا، فأتيته فقلت إن النبي صلى الله عليه وسلم وعدني فحثى لي ثلاثا. باب كيف يقبض العبد والمتاع. وقال ابن عمر كنت على بكر صعب فاشتراه النبي صلى الله عليه وسلم وقال هو لك يا عبد الله. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس عن ابن أبي مليكة عن المسور بن مخرمة أنه قال قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم أقضية ولم يعط مخرمة منها شيئا. قال مخرمة يا بني انطلق بنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فانطلقت معه فقال أدخل فادعوه قال لي قال فدعوته له فخرج إليه وعليه قباء منها فقال خبأنا هذا لك. قال فنظر إليه فقال رضي مخرمة. باب إذا وهب هبة فقبضها الآخر ولم يقل قبلت. وبه قال حدثنا محمد بن محبوب قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا معمر عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال هلكت. فقال وما ذاك؟ قال وقعت بأهلي في رمضان. قال تجد رقبة؟ قال لا. قال فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال لا. قال فتستطيع أن تطعم 60 مسكينا؟ قال لا. قال فجاء رجل من الأنصار بعرق والعرق المثل فيه تمر فقال اذهب بهذا فتصدق به. قال على أحوج منا يا رسول الله والذي بعثك بالحق ما بين لابتيها أهل بيت أحوج منا. ثم قال اذهب فأطعمه أهلك.
باب إذا وهب دين على رجل. قال شعبة عن الحكم هو جائز. ووهب الحسن بن علي لرجل دينه وقال النبي صلى الله عليه وسلم من كان عليه حق فليعطيه أو ليتحلله منه. وقال جابر قتل أبي وعليه دين فسأل النبي صلى الله عليه وسلم غرماءه أن يقبلوا ثمر حائط ويحلل أبي منه. وقال جابر قتل أبي وعليه دين فسأل النبي صلى الله عليه وسلم غرماءه أن يقبلوا ثمر حائط ويحلل أبي. وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس وقال الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب قال حدثني ابن كعب بن مالك أن جابر بن عبد الله أخبره أن أباه قتل يوم أحد شهيدا فاشتد الغرماء في حقوقه فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فكلمته فسألهم أن يقبلوا ثمر حائط ويحلل أبي فأبوا فلم يعطي لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حائط ولم يكسره لهم ولكن قال سأغدو عليك. قال فغدا علينا حين أصبح فطاف في النخل فدعا في ثمره بالبركة فجلستها فقضيتهم حقوقهم وبقي لنا من ثمرها بقية. ثم جئت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس فأخبرته بذلك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمر اسمع وهو جالس يا عمر. فقال عمر ألا نكون قد علمنا أنك رسول الله والله إنك لرسول الله. باب هبة الواحد للجماعة. وقالت أسماء للقاسم بن محمد وابن أبي عتيق ورثت عن أختي عائشة بالغابة وقد أعطاني معاوية 100,000 فهو لكما. وبه قال حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا مالك عن ابي حازم عن سهل بن سعد ان النبي صلى الله عليه وسلم أتي بشراب فشرب وعن يمينه غلام وعن يساره الأشياخ فقال للغلام إن أذنت لي أعطيت هؤلاء فقال ما كنت لأوتر بنصيب منك يا رسول الله أحدا فتله في يده. باب الهبة المقبوضة وغير المقبوضة والمقسومة وغير المقسومة. وقد وهب النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه لهوازن ما غنموا منهم وهو غير مقسوم. وبه قال حدثنا ثابت قال حدثنا مسعر عن محارب بن جثار عن جابر قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد فقضاني وزادني. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن محارب قال سمعت جابر بن عبد الله قال بعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم بعيرا في سفر فلما أتينا المدينة قال ائت المسجد فصل ركعتين فوزن. قال شعبة أراه فوزن لي قال فارجح فما زال شيء حتى أصاب أهل الشام يوم الحراء. وبه قال حدثنا قتيبة عن مالك عن أبي حازم عن سهل بن سعد رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بشراب وعن يمينه غلام وعن يساره أشياخ فقال للغلام أتأذن لي أن أعطي هؤلاء؟ فقال الغلام لا والله لا أوتر بنصيب منك أحدا فتله في يده. وبه قال حدثنا عبد الله بن عثمان بن جبلة قال أخبرني أبي عن شعبة عن سلمة قال سمعت أبا سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان لرجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم دين فهم به أصحابه فقال ادعوه فإن لصاحب الحق مقالا وقال اشتروا له سنا فأعطوه إياه فقالوا إنا لا نجد سنا إلا سنا فهي أفضل من سنهم قال فاشتروها فأعطوها إياه فإن من خيركم أو خيركم أحسنكم قضاء. باب إذا وهى جماعة لقوم أو وهب رجل جماعة جاز. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن مروان بن الحكم والمسر بن مخرمة أخبراه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال حين جاءه وفد حوازن مسلمين فسألوه أن يرد إليهم أموالهم وسبيهم فقال لهم معي من ترون وأحب الحديث إلي أتقوه فاختاروا إحدى الطائفتين إما السبي وإما المال. وقد كنت استعنيت وكان النبي صلى الله عليه وسلم انتظرهم 19 ليلة حين قفل من الطائف فلما تبين لهم إن النبي صلى الله عليه وسلم غير راد إليهم إلا إحدى الطائفتين قالوا فإنا نختار سبينا فقام في المسلمين فأثنى على الله بما هو أهله ثم قال أما بعد فإن إخوانكم هؤلاء جاءونا تائبين وإني رأيت أن أرد إليهم سبيهم فمن أحب منكم أن يطيب ذلك فليفعل ومن أحب أن يكون على حظه حتى نعطيه إياه من أول ما يفيء الله علينا فليفعل. فقال الناس طيبنا يا رسول الله لهم فقال لهم إنا لندري من أذن منكم فيه ممن لم يأذن
فارجعوا حتى يرفع إلينا عرفاؤكم أمركم. فرجع الناس فكلمهم عرفاؤهم، ثم رجعوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبروه أنهم طيبوا وأذنوا، فهذا الذي بلغنا من سب هوازنا. قال أبو عبد الله: هذا الأخير قول الزهري، فهذا الذي بلغنا. باب من أهدي له هدية وعنده جلساؤه فهو أحق به. ويذكر عن ابن عباس رضي الله عنهما أن جلساؤه شركاؤه ولم يصح. وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا شعبة عن سلمة بن كهيل عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أخذ سنا فجاء صاحبه يتقاضاه فقالوا له، فقال: إن لصاحب الحق مقالا، ثم قضاه أفضل من سنه وقال: أفضلكم أحسنكم قضاء. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن عيينة عن عمرو عن ابن عمرو أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، وكان على بكر صعب لعمر، وكان يتقدم النبي صلى الله عليه وسلم فيقول أبوه: يا عبد الله، لا يتقدم النبي صلى الله عليه وسلم أحد. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: بعنيه. فقال عمر: هو لك، فاشتراه، ثم قال: هو لك يا عبد الله، فاصنع به ما شئت. باب إذا وهب بعيرا لرجل وهو راكبه فهو جائز. وقال لنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو عن ابن عمر قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، وكنت على بكر صعب، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر: بعنيه، فباعه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هو لك يا عبد الله. باب هدية ما يكره لبسها. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر قال: رأى عمر بن الخطاب حلة سيارة عند باب المسجد، فقال: يا رسول الله، لو اشتريتها فلبستها يوم الجمعة وللوقت. قال: إنما يلبسها من لا خلاق له في الآخرة. ثم جاءت حلل فأعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر منها حلة، فقال: أكسوتنيها وقلت في حلة عتارد ما قلت. فقال: إني لم أكسكها لتلبسها. فكسى عمر أخا له بمكة مشركا. وبه قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا محمد بن فزيل عن أبيه عن نافع عن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم بيت فاطمة فلم يدخل عليها، وجاء علي فذكرت له ذلك، فذكره للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال: إني رأيت على بابها سترا موشيا، فقال: ما لي وللدنيا. فأتاها علي فذكر ذلك لها، فقالت: يأمرني به بما شاء. فقال: ترسل به إلى فلان أهل بيت بهم حاجة. وبه قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الملك بن ميسرة قال: سمعت زيد بن وهب عن علي رضي الله عنه قال: أهدى إلي النبي صلى الله عليه وسلم حلة سيراها فلبستها، فرأيت الغضب في وجهه فشققتها بين نسائي. باب قبول الهدية من المشركين. وقال أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: هاجر إبراهيم بسارة فدخل قرية فيها ملك أو قال جبار، فقال: أعطوها آجر. وأهديت للنبي صلى الله عليه وسلم شاة فيها سم. وقال أبو حميد: أهدى ملك أيلة للنبي صلى الله عليه وسلم بغلة بيضاء، فكساه بردا وكتبه ببحره. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا شيبان عن قتادة قال حدثنا أنس قال: أهدي للنبي صلى الله عليه وسلم جبة سندس، وكان ينهى عن الحرير فعجب الناس منها، فقال: والذي نفس محمد بيده لمناديل سعد بن معاذ في الجنة أحسن من هذا. وقال سعيد عن قتادة عن أنس: إن أكيد دومة أهدى إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا شعبة عن هشام بن زيد عن أنس بن مالك أن يهودية أتت النبي صلى الله عليه وسلم بشاة مسمومة فأكل منها، فجيء بها فقيل: ألا تقتلها؟ قال: لا. قال: فما زلت أعرفها في لهوات رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا المعتمر بن سليمان عن أبيه عن أبي عثمان عبد الرحمن بن أبي بكر قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم 30 و100، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل مع أحد منكم طعام؟ فإذا مع رجل ساع من طعام أو نحو فعجن، ثم جاء رجل مشرك مشعان طويل بغنم يسوقها،
فقال النبي صلى الله عليه وسلم بيعا أم عطية أو قال مهبة؟ قال لا بل بيع. فاشترى منه شاة فصنعت، وأمر النبي صلى الله عليه وسلم بسواد البطن أن يشوى. وأيم الله ما في 30 والمئة إلا قد حتى النبي صلى الله عليه وسلم له حزة من سواد بطنها، إن كان شاهدا أعطاه إياه، وإن كان غائبا خبأ له، فجعل منها قطعتين فأكلوا أجمعون وشبعنا، ففضلت القطعتان فحملناه على البعير أو كما قال. باب الهدية للمشركين وقول الله عز وجل لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني عبد الله بن دينار عن ابن عمر قال رأى عمر حلة على رجل تباع، فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم ابتع هذه الحلة تلبسها يوم الجمعة وإذا جاءك الوقت. فقال إنما يلبس هذه من لا خلاق له في الآخرة. فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم منها بحلل، فأرسل إلى عمر منها بحلة، فقال عمر كيف ألبسها وقد قلت فيها ما قلت؟ فقال إني لم أبسكها لتلبسها تبيعها أو تبسكها. فأرسل بها عمر إلى أخ له من أهل مكة قبل أن يسلم. وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبي أنس بنت أبي بكر قالت قدمت علي أمي وهي مشركة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستفتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت وهي راغبة أفأصل أمي؟ قال نعم صل أمك. باب لا يحل لأحد أن يرجع في هبته وصدقته. وبه قال حدثنا موسى بن إبراهيم قال حدثنا هشام وشعبة قال حدثنا قتادة عن سعيد بن المسيب عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم العائد في هبته كالعائد في قيئه. وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن المبارك قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن كريمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس لنا مثل السوء الذي يعود في هبته كالكلب يرجع في قيئه. وبه قال حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا مالك بن زيد بن أسلم عن أبيه قال سمعت عمر بن الخطاب يقول حملت على فرس لي في سبيل الله فأضاعه الذي كان عنده، فأردت أن أشتريه منه وظننت أنه بايعه برخص، فسألت عن ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا تشتري، وإن أعطاكه بدرهم واحد فإن العائد في صدقته كالكلب يعود في قيئه. باب. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبرهم قال أخبرني عبد الله بن عبيد الله بن أبي مليكة إن بني سهيب مولى بن جدعان ادعوا بيتين وحجرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى ذلك صهيبا، فقال مروان من يشهد لكم على ذلك؟ قال ابن عمر فدعاه فشهد لأعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم صهيبا بيتين وحجرة، فقضى مروان بشهادته له. باب ما قيل في العمرة والركبة أعمرته الدار فهي عمرة جعلتها له استعمركم فيها جعلكم عمارا. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى بن أبي سلمة عن جابر رضي الله عنه وعنهم قال قضى النبي صلى الله عليه وسلم بالعمرة أنها لمن وهبت له. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا حمام قال حدثنا قتادة قال حدثنا النضر بن أنس عن بشير بن نهيك عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال العمرة جائزة. وقال عطاء قال حدثني جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. باب من استعار من الناس الفرس والدابة وغيرها. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال سمعت أنسا يقول قال فزع بالمدينة فاستعار النبي صلى الله عليه وسلم فرسا من أبي طلحة يقال له المندوب فركب، فلما رجع قال ما رأينا من شيء وإن وجدناه لبحرا. باب الاستعارة للعروس عند البناء. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد الواحد بن أيمن قال حدثني أبي قال دخلت على عائشة وعليها درع قدر ثمن 5 دراهم، فقالت ارفع بصرك إلى جارية انظر إليها فإنها تزهى أن تلبسه في البيت، وقد كان لي منه درع على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما كانت امرأة تقين بالمدينة إلا أرسلت إلي تستعيره. باب فضل المنيحة. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا مالك
عن أبي زناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: نعم المنيحة اليقعة الصفي منحة والشاة الصفي تغدو بإناء وتروح بإناء. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف وإسماعيل عن مالك قال: نعم الصدقة. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ابن وهب قال حدثنا يونس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم قال: لما قدم المهاجرون المدينة من مكة وليس بأيديهم شيء وكانت الأنصار أهل الأرض والعقار فقاسمهم الأنصار على أن يعطوهم ثمار أموالهم كل عام ويكفوهم العمل والمؤونة. وكانت أمه أم أنس أم سليم كانت أم عبد الله بن أبي طلحة فكانت أعطت أم أنس بن مالك رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم عداقا فأعطاهن النبي صلى الله عليه وسلم أم أيمن مولاته أم أسامة بن زيد. قال ابن شهاب: فأخبرني أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم لما فرغ من قتل أهل خيبر وانصرف إلى المدينة رد المهاجرون إلى الأنصار منائحهم التي كانوا منحوهم من ثمارهم، فرد النبي صلى الله عليه وسلم إلى أمه عداقها، فأعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم أم أيمن مكانهن من حائطه. وقال أحمد بن شبيب قال: أخبرنا أبي عن يونس بهذا وقال: مكانهن من خالصه. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثني الأوزاعي عن حسان بن عطية عن أبي كبشة السلولي قال: سمعت عبد الله بن عمر رضي الله عنه وعنهم يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 40 قصة علاهن منيحة العنز ما من عامل يعمل بقصة منها رجاء ثوابها وتصديق موعودها إلا أدخله الله بها الجنة. قال حسان: فعدنا ما دون منيحة العنز من رد السلام وتشميت العاطس وإماتة الأذى عن الطريق ونحوه، فما استطعنا أن نبلغ 15 خصلة. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني عطاء عن جابر قال: كانت لرجال منا فذول أرضين فقالوا أن واجرها بالثلث والربع والنصف. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كانت له أرض فليزرعها أو ليمنحها أخاه فإن أبى فليمسك أرضه. وقال محمد بن يوسف قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني الزهري قال حدثني عطاء بن يزيد قال حدثني أبو سعيد قال: جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن الهجرة فقال: ويحك إن الهجرة شأنها شديد فهل لك من إبل؟ قال: نعم. قال: فتعطي صدقتها؟ قال: نعم. قال: فهل تمنح منها؟ قال: نعم. قال: فتحلبها يوم بردها؟ قال: نعم. قال: فاعمل من وراء البحار فإن الله لن يترك من عملك شيئا. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن عمرو عن طاووس قال حدثني أعلم بذلك يعني ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج إلى أرض تحتز زرعا فقال: لمن هذه؟ فقالوا: اكتراها فلان. فقال: أما إنه لو منحها إياه كان خيرا له من أن يأخذ عليها أجرا معلوما. باب: إذا قال: أخدمتك هذه الجارية على ما يتعارف الناس فهو جائز. وقال بعض الناس: هذه عارية وإن قال: كسوتك هذا سوى فهذه هبة. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: هاجر إبراهيم بسارة فأعطوها أجرا فرجعت فقالت: أشعرت إن الله قبض الكافر وأخذ خدم وليدته. وقال ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فأقدم هاجر. باب: إذا حمل رجلا على فرس فهو كالعمرة والصدقة. وقال بعض الناس: له أن يرجع فيها. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال: سمعت مالكا يسأل زيد بن أسلم قال: سمعت أبي يقول: قال عمر: حملت على فرس في سبيل الله فرأيته يباع فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لا تشتري ولا تعض في صدقتك.